سلام كما يتصنحو كبرات تخاطاتلتنا زي حمورا ميديا ايون زي ساعة زحرنا يوم حدش زيناتات حيزنا مسئينا لنا حدش زخونكم سابسكرايب مقبرا يترسعو شير لايك بمقبار وانكتتوابعنا بخبران عدمكم أنصار بلصقنا قال كيدان زمسرته امرات حيلتات إثيوبيا يفاو مغلصنا مهاب كم زتدالوا تحبيرم نتت امرات بغزياوነት ዝመርሕ ዘሎ ተወካል حيلتات ፋኖ እንትኸውን ብልጽግና ድሕሪ ሕጃብ ስልጣን ዝጸንሐለን መዓልትታት ካብ ወርሒ ዝንኣሰ ከም ዝኾነ ውን ገሊጹ ኣሎ ዝርዝር ናባኹም ክነብሎ ኢና በአንፈት ዓፋር ዝተጀመረ ውግእ ብዝምልከት ውን ሓበሬታ በፂሕና ኣሎ ዝርዝር ክስዕብዮም ኣብ መንጎ ሰራዊት RSF ሰራዊት ሱዳንን ከቢድ ውግእ እናተኻየደ ከም ዝርከብ ተገሊጹ ኣሎ ክልቲኦም ወገናት ዓወታት የመዝግቦ ከም ዘለው እናገለጹ ይርከቡ ዝርዝር ክስዕብዮም ኣብ ቆቦ ዝነበረ ሰራዊት ብልጽግና ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዝተደምሰሰ ተሓቢሩ እታ ከተማ ውን ካብ ብልጽግና ነፃ ከም ዝወፀት ተገሊጹ ኣሎ ናባኹም ክነብሎ ኢና ካብ ሰቆጣ ሰበር ዜና በፂሕና ኣሎ ካብ ንግዲ ባንኪ ጨንፈራት ብር ጽዒነን ዝሃድማ ዝነበራ ኦራላት ኣብ ሓደጋ ከም ዝኣተዋ ውን ተገሊጹ ኣሎ ዝርዝር ክቐርብ እዮም ክቡራት ተኸታተልትና ናይ ዚኦም ናይ ካልኦትን ዝርዝር ዜና ክነስማዓኩም ኢና ንምክትታልኩም ደጊምና ብኽብረን ዕድም ኣብ ዓፋር ውግእ ከም ዘጋጠመ ተሓቢሩ እቲ ሎሚ ዘጋጠመ ውግእ መጋብ ኣብ ዝበሃል ከባቢ ከም ዝኾነ ውን ተፈሊጡ ኣሎ እቲ ሎሚ ዝተኻየደ ውግእ ኣብ መንጎ ሰራዊት ብልጽግና ናብ መንጎ ሓይሊ ሓራ መሬት እናተባህለ ዝጽዋዕ ሓይልን እንትኸውን ክልቲኦም ሓይልታት ኣብ ዓፋር ዝርከብ ወሳናይ ስፍራ ንምቁፅጻር ኣብ ዝገበርዎ ፈተነ ዘጋጠመ ከም ዝኾነ ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ እቶም ፍልፍላት ወሲኾም ከም ዝገለጽዎ ኣብ ዝተፈላለዩ ጣብያታት ክልል ዓፋር ኣብ መንጎ ሰራዊት ትግራይን ወራርቲ ሓይልታትን ውግእ ዝተለመደ ነገር እናኾነ ይኸይድ ከም ዘሎን ክልቲኦም ሓይልታት ኣብ ዓፋር ዝርከቡ ስትራቴጂክ ስፍራታት ንምቁፅጻር ተደጋጋሚ ውግኣት ይገብሩ ስለ ዘለው እቲ ህዝቢ ዝኸፍአ ጦርነት ክጅምር እዩ ብዝብል ስግኣት ብበዝሒ መዛበል ከም ዘሎ ካብቲ ግንባር ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረድእ እቲ ካብ ዓፋር ዝተረኸበ ሓበሬታ ወሲኹ ከም ዝገለጸ ሰራዊት ትግራይ ኣብ ክልል ዓፋር ወሰንቲ ዝበሃሉ ጣብያታት ተቆጻጺሩ ከም ዝርከብ ገሊጹ ኣሎ ኣብ ዓፋር ዘሎ ሓራ መሬት እናተባህለ ዝጽዋዕ ብልጽግና ኦሮሞ ዝመስረቶ ናይ ጥፍኣት ሓይሊ በቲ ግንባር ብቕድሚት ከም ዝተሰለፈ ዝገለጾቶም ፍልፍላት ጎንፂ እንትጅመር ውን ኣብ መንጎ እቲ ሓይሊ ሓራ መሬትን ሰራዊት ትግራይን ስለ ዝኾነ ብልጽግና ኦሮሞ ተጋሩ ሕድሕዶም ንምብላዕ ጠፍጢፉ ዝፈጠሮ ፕሮጀክት ሓራ መሬት ብዝተወሰነ መልክዑ ከም ዝተዓወተ እንዳተገለጸ ዝጸንሐ እንትኸውን መንግስቲ ትግራይ ዝገበረ ጻውዒት ስዒቡ ግን እቲ ሓይሊ እናፈረሰ ናብ ትግራይ ይኣቱ ከም ዘሎ እንዳተገለጸ ይርከብ إذا كم زيلون هالوا كتما قبوا كاب سرعة بالسجنا نسعى كم زوج التحبيرهم والكملاخ أبي أحمد عبد مسمر قبوا شو سراوي تعسلي فوق كان تنبرت أمر حيل سراوي تجراين فانهم بزجبر ومبرأ متقعت تشيشة سراوي كاب قلقالة وتسعي كم زخنا يزقل زلهم ناقفة برس حزات زوج حبريتها كم زجلت كبابتات قبوا عسيل زنبر سراوي بالسجنا واشتغلت معلته كم قصل كم زرقة فنتا ختماون نسعى كم زوج حبير اللام بمسارات ناقفة برس كاب زترف سراويت بالسجنا يهدم كم زلان دسي والديا وزت زمساسلا ختماتات ون عوشت معلتات نسعى نموصات اوبريشن يغصل كم زلان جليس علام كاب كالوت فلفلاز زترخب حبريتا كم زجلس أدما بقبان كبابي أنطرح بالسجنا 10 تانكتات شوعات درعاتن كالوت وسنتات وراتن زسعان انتخون ببزحي زتمارخ زموتان زقصلان بزملكة زاجير تخكلين داتا تزي ترخبكا بأشحة وصر سراويت بالسجنا مشارختن كاب قلقالة وصاي كم زخانة جليسهم حيلتات فانو أب كباب والديا بزوسد وصر ريحتوان كفلوت أركام زتادم ساس زجلس فلفلاتنا مرحية جنبار زخانة جنرال السفا شوكولاب كبير وطرات كم زركب داتا جلس أي ركاب إذا كم زيلان هالو أب كتما سقط أصبر زينا تسمع اللهم أبي أحمد أبناي وجه قطنا زلوات أنفرات نقد بانك أنفر بمعز أو زلوان جنزبنا وحسبوتان خو عزات إزاز هيبو كم زنبرك قلة أنحن تخون حججن بفلاي أب كبابتا سقط أنا أب كتما سقط عن زلوات أنفرات بانك إثيوبيا زلوان جنزب وتهدرهم خاين سعينا نبلالي بلا خهاد ما انتفتنا وكم بحيلتات صمدوا كم زتعجتان زلوان كل يركبا كم زلوان تحبير اللهم سراويت بالسجنا مشارختون نبراتهم حديقهم أب هدما كم زركبو حجي كاب تجنبار زترخب حبريتا يرد إذا كم زيلن هالواب زتفلالي هاجرات أخيباتات كجبار زنبران حيلتات صمدا بزبر زفلات زنبران حجي شمونا بتمره زتغيرن تخون وشت أي معلتات حبرا ومجلس كم زهب تفليتو علام أتتأمرات حيلتات إثيوبيا بزحجوان بتوكل فانا زمني كاسي حكام زالون كأسأل أخيب أون أب أمريكا كم زخوان تفليتو علام
ካብ ሓይልታት ጥምረት ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጾም እቲ ኣብ ልዕሊ ስርዓት ብልጽግና ዝግበር ጥሙር መጥቃዕትን ትጅመር ብልጽግና ካብ 3 ሰሙን ንላዕሊ ዕድመ ከም ዘይህልዎ ጽንዓት ከም ዘቕረበ እዩ ተገሊጹ ዘሎ። ስርዓት ብልጽግና ጥምረት ቢፋ እንተይተመስረተ ሰራዊት ትግራይ በይኑ ውግእ ንኽጅምር ተደጋጋሚ ናይ ድሮን መጥቃዕቲ እናፈጸመ እንተሃለወ እኳ መንግስቲ ትግራይ ግን ግዚኡ ክሳብ ዝኣክል ብትዕግስቲ ሓልፎ ከም ዘሎ ተገሊጹ ኣሎ። እዚ ከም ዘለ እንሃለወ ብሰራዊት ብልጽግና ዝሕገዝ ሰራዊት RSFን ብሓይልታት ጽምዶ ዝሕገዝ ሰራዊት ሱዳንን ኣብ ዝሕጂ እዋን ከቢድ ውግእ እናካየዱ እንትኾኑ كلتيان وجنات عوض كم زمزجبو ناقلس يركبون سراوي السودان وسنت سفرات عوي عوض نركبه اسجس كم ظلم مع خنات زينا الناس أبصبان تخنا بأنفتكم ركض ما سراوي RSF عوض كم زقان عيو زجلا زلام بفلايت بأنفتكم ركز جبر زلا وجن حلا ومعوالتات بزملكه زتدالو زينا كم زسعب قريب علام حيلتات قلت في دقافن استراتيجيكاوي دباويت كتما كمروك داغماي كم زتوصاصرا تغليصم أبزبا سماوي نيل سودان أب منغو تحدروا حيلتات قلت في دقافن سراوي سودان اندحر زقات أما كبير جيجت حيلتات قلت في دقاف استراتيجيكاوي كتما كمروك داغماي كم زتوصاصرا سودان تريبن ب13 نحسه حبيران سراوي السودان نتاكا ورح مقابيتات حيزاب تحت قصصرة حيل زنبرات استراتيجيكاويت كتما كومروك بشمونت حملة داغمايت قصاصير ومنباري ذكر أبت أوان من جتات منكست كم زقالس أوا سبسلطان إثيوبيا نتواقعت تحيل مسلطان معسكرات كم زقربون أوشت السودان نزركبو بوتاتات إلى مانا من قبار زيتك أمالو سبعالو نفرت معرفو بوتاتات كم زدالون يخصم حيلتات قلت في دقفنتا مس إثيوبيا التوادب كالي قلفة كتما قايسان دحر مقوزز خلتا معلت إيان ختما كمروك تقوصاص إيروازلام أبزوا سماياوي النيل سفيح متقعت حيلتات قلت في دقفي غصلالام عفونيات حيلي أبزوص مجلس إي حيلتاتو نتا كاب إيت دامازين أستات 236 كيلومتر حقات تركب كمروك حراكة مزوص حبيرالام سراويت كهاد مكام زتجددون ببزح أسوارن تتقوستن كام زمارة خدمة حبيرهم وتهدروا من جتات السودان تريبن أبزهبوا حبريتا سراوي السودان أبتا ختما زنبرا بوتاتات مكل خال ب13 حسن أقامشت كام زن سحابن كابوشت مريت إثيوبيا بزتفز أمس عقنا ينوح رحقات متقعات سوال ونفرتي أب عردتات سراويت كام زوغعن حبيرهم سب مزت خبابي كاب كمروك أبزهبوا مجلس أتا ختما أبزحلفو 3 معلتات قوني كاب سجر دوبز مزت تخص مدافع سوال بونفرت كبيد متقعات كم زتفصم حبيره مالوم كتما كمروك مس إثيوبيا عبي مسجر دوباتن أبزوا دواو مبرع دما قداس مسمر قربن بمخانا لعل استراتيجيكا واقا كم زلواز فلت أيام زيناتات نايزعلت نزيمي مصر نيرام نمكتتالكم نمسجن سلام